السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا على قناة تعلم اللغة الفرنسية. من بعد ما تكلمنا في الحلقتين السابقتين على لاكور ديال الفيرب، في الحلقة الأولى على لاكور ديال الفيرب مع السي جي، وفي الحلقة الثانية على لاكور دي فيرب دي بارتيسيب باسي. يعني بقينا غير مع لاكور، وكذلك في هذه الحلقة هذه غادي نكملو في لاكور، ولكن في لاكور دي بارتيسيب باسي دي فيرب برونومينو. يعني البارتيسيب باسي ديال الفيرب برونومينو ولاكور ديالو مع كما قلنا الفاعل او المفعول به. نبداو. عندنا les verbes de sens réfléchi et de sens réciproque. On accorde le participe avec le complément d'objet direct si celui-ci est placé avant le verbe. Comme pour les verbes conjugués avec avoir, le complément d'objet direct peut être le pronom réfléchi ou un autre mot de la phrase. يعني هنا l'accord كما قلنا مع الفيرب اللي عنده sens réfléchi أو لا réciproque. واللي مازال مكيعرفش لي فيرب في لو سونس ريفليشي أو réciproque يرجع للدرس ديال لي فيرب برونومينو. راني تكلمت، راني وضحت لي هادشي كامل. دابا كنهضرو غير على لاكور، يعني باش من نخرجوش على الدرس. نشوفو الأمثلة للتوضيح ديال لاكور ديال لي فيرب برونومينو مع كما قلنا في لو سونس ريفليشي أو لا في لو سونس ريسيبروك. نبداو بالمثال الأول. Elles se sont coiffées. هنايا عندنا لاكور افيك سو، كما كتلاحظوا كوافي مأكورديا، يعني زايدين لها تأنيث والجمع، يعني زايدين لها او اس، تأكوردات مع سو اللي هو كومبليمون دوبجي ديريكت. وفي هاد الحالة عندنا لو فيرب دو سونس ريفليشي. نشوفوا الحالة الثانية. ils se sont connus. هنا كاين لاكور كذلك مع سو اللي هو كومبليمون دوبجي ديريكت، ولكن فيرب دو سونس ريسيبروك. وكما قلنا كومبليمون دوبجي ديريكت يقدر يكون برونو ريفليشي كما سو او لا ما الى غير ذلك، وكذلك يقدر يكون اوتر مو دو لا فراز. نفوتو ونكملو وغادي تعرفوا على الحالة الثالثة. voici les cadeaux qu'il s'est offert. هنايا لاكور ما كانش مع سو، وانما كان مع لي كادو اللي هو واحد لومو، كما قلنا واحد لومو اللي كيمثلنا كذلك واحد الكومبليمون دوبجي ديريكت. يعني ماشي دائما كيكون سو، ماشي دائما كيكون البرونون اللي هو الكومبليمون دوبجي ديريكت. كما كتلاحظوا اوفير زدنا لا اس لانها تاكوردات مع لي كادو، يعني لي كادو في الجمع. كذلك خصنا نزيدو اس البارتيسيب باسي ديال الفيرب برونومينال. نشوفوا الحالة الأخيرة. ils se sont offert des cadeaux. هنا ما عندناش لاكور لأن الكومبليمون دوبجي ديريكت كان من بعد الفيرب. يعني إلا كان عندنا المفعول به من بعد الفيرب مغاديش تكون لاكور بصفة نهائية. يعني كتلاحظوا اوفير ما زدنالاش اس رغم أن عندنا لي كادو في الجمع اللي هما الكومبليمون دوبجي ديريكت. هذيك الحالة الأولى. نشوف الحالة الثانية مع لي فيرب برونومينو سويفي دان انفينيتيف. في الأولى درنا لها لي فيرب دو سونس ريفليشي و ريسيبروك. هنايا لي فيرب برونومينو سويفي دان انفينيتيف، يعني ملي كيكونوا متبوعين بواحد الفيرب في الانفينيتيف. On accorde le participe passé avec le complément d'objet direct placé avant le verbe si le complément d'objet direct fait l'action exprimée par l'infinitif, comme avec l'auxiliaire avoir. يعني كيتأكوردا البارتيسيب باسي مع الكومبليمون دوبجي ديريكت اللي كيكون قبل من الفيرب كما قلنا، وإلا كان يعني كيدير لاكسيون ديال لانفينيتيف، يعني كتكون عنده علاقة بالانفينيتيف الكومبليمون دوبجي ديريكت في لاكسيون. نشوفو ليكزومبل الأول والثاني باش نتعرفوا على المقارنة.
شوفوا ليكزومبل الاول، نو نو سون اونتوندي شونتي على راديو. كما كتلاحظوا هنايا كاين لاكور ديال اونتوندي، كما كتلاحظوا زدنا لها اس. لماذا؟ لان داك البارتيسيب باسي تابعوا هاد الانفينيتيف، يعني كما قلنا اللي عنده علاقه بكومبليمون دو في ديريكت اللي هو نو، يعني كومبليمون دو في ديريكت في هاد الحاله في لاكسيون اكسبريمي بار لانفينيتيف، لذلك زدنا اس يعني تاكوردا. شوفوا الحاله الثانيه، نو نو سون في فيليسيتي بار لو مونيتور. هنايا ما عندناش لاكور. لماذا؟ لان لانفينيتيف اللي هو فيليسيتي يعني ما كانش بينه وبين الكومبليمون دوبجي ديريكت واحد لاكسيون، يعني اللي هذا كما كتلاحظوا في اللي هي البارتيسيب باسي اللي راحنا كنهضروا عليه ما تاكورداش، ماشي بحال الحاله الاولى اللي كان فيها اونتوندي تاكوردا. لماذا؟ لان الحاله الاولى الكومبليمون دوبجي ديريكت في لاكسيون اكسبريمي بار لانفينيتيف، والحالة الثانية الكومبليمون دوبجي ديريكت نو في با لاكسيون اكسبريمي بار لانفينيتيف. يعني هذا كما قلنا المحور ديال لي فيرب برونومينو سويفي دان انفينيتيف. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الدرس بعد ما تعرفنا على لاكور دي بارتيسيب باسي دي فيرب برونومينو في الحالتين ديال الريفليشي والريسيبروك او لا واحد لوتر سي جي، وفي المحور الثاني مع لانفينيتيف العلاقه ديالو مع لانفينيتيف وفوقاش كيتاكوردا وفوقاش ما كيتاكورداش، مع امثله التوضيح كما كتلاحظوا. ومبقى ليا الا نوداكم على امل اللقاء بكم في درس جديد ان شاء الله. وما تنسوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، اللي مازال ما تابونا يتابونا وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الفيديوهات. ومع السلامه.